أحمد حاتم اتجوز ومخبي علينا؟ الإجابة لأ. الكام ساعة اللي فاتوا انتشرت صورة لأحمد حاتم وهو لابس عريس وجنبيه كتف عروسة، وصاحبه نزل الصورة دي وكتب عليها العريس. أحمد حاتم دلوقتي بيعمل فيلم اسمه الكلام على إيه، وغالبا الصورة دي منه. الفنان الكبير هاني شاكر للأسف في أخبار كتير جدا منتشرة إن هو دلوقتي محطوط على أجهزة التنفس الصناعي في باريس، وحاتم صلاح والده توفى ربنا يرحمه. كل الناس اللي قاعدة مستنية الجزء الخامس من مسلسل اللعبة خلاص هينزل 12 إبريل. الصور دي انتشرت للقاء الخميسي وعبد المنصف في معرض لوحات. صفحات بدأت تكتب كلام مش لطيف زي إن هو جاي غصب عنه أو عايز يبين حاجة معينة، ولقاء الخميسي قالت إن هي هتتخذ الإجراءات القانونية ضد أي تصريح ما يعجبهاش. 100,000 دولار أجر أمال ماهر لما طلعت في حبر سري مع أسماء إبراهيم. سماح أنور معترضة على موضوع التبرع بالأعضاء وبتقول أنا مستحيل أتصرف في حاجة مش بتاعتي. فيلم أسد اللي كل الناس مستنياه لمحمد رمضان هينزل قبل عيد الأضحى بأسبوعين، هيكون يوم 14 مايو، ودي اخت جوز مي عز الدين يا جماعه، مش حاجه تانية. في ناس كتير قوي مستنيه فيلم صقر وكناريا لمحمد امام وشيكو. المفروض ان الفيلم كان هينزل في عيد الاضحى بس اتوقف تصويره دلوقتي. تقريبا محمد امام برضو عنده مشكله في فيلم شمس الزناتي، اسماء جلال مشيت وعمرو سلامه المخرج اعتذر، جه بداله احمد خالد موسى، بس برضو مفيش اخبار ان الفيلم بيتصور ولا لا. جيهان الشماشرجي ورحمه احمد هيكونوا ابطال مع عصام عمر في فيلمه الجديد بحر. احمد سعد راح يشيل التاتو اللي في ايده. منى زكي هتكون منتجه لاول مره الفيلم اسمه الون. ازال قايه بقى بتشتكي ان الناس كانوا بيتريقوا عليها في رمضان عشان فتره، قالت ان سبب فطارها وخسسانها زياده عن اللزوم ده ان عندها مرض السكر. برشامه ايراداته عملت 24 مليون. بعد 14 سنه غياب طه دسوقي راجع يعمل تاني ستاند اب كوميدي اسمه انا زي الفل مالي.